السلام عليكم اسمي امجد مميدي عمري عشرين سنه انا من مقدونيا الشماليه اعيش في قريه ستودانيشان هذه القريه معروفه ومشهور بتحفيظ القران الكريم حيث يوجد اكثر مائه من حافظ القران هذه القريه قريبه من مدينه سكوب عاصمه مقدونيا الشماليه أنا طالب في تركيا بجامعة أولوضاء كلية علوم الإسلامية في نفس الوقت أنا طالب في دور اللغة العربية في مؤسسة المركز الحضارات الإسلامية فصيص مع أستاذنا الفاضل بكيم سليماني تابعنا دور اللغة العربية مع الكتاب كتاب مفتاح العربي صادر من أقدم إسطنبول بتركيا أريد أن أتعلم لغة عربية لأنها لغة القرآن الكريم، لأنها لغة خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأنها لغة العربية لغة نقية وغنية، أما للغة العربية فيقول الله تعالى في القران الكريم بسم الله الرحمن الرحيم انا انزلناه قرانا عربيا لعلكم تعقلون وايضا قال بلسان عربي مبين صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته